نحكيو على ال trafic. Mais juste انا باش نعطيكم تجربه اخرى. خاطر انا كي نسمع فما trafic d'organes في تونس وانا ساكته، ندخل الحبس 5 سنين حبس. مش trafic هذايا، مش trafic، مش تجاره. شوف، مش تجاره، اما فما ناس تعرف في ما عادش للبيع. تذكر كلمة تجاره. هي تعرف، حتى انا تحبش تشري الكل. انا مشيت شريت كيلو من عند مواطن. شريتها؟ هاي. هاي به ربي، ايش تعمل؟ انت شريت؟ وين شريتها؟ لا نحكي من غير. هذاك علاش انا سامحني، انا مشيت. شوف، تو فهمت. شوف، باش نعطيكم حاجه، انا وانا نبحث في الموضوع بتاع مش تجارة. وين شريتها الكيلو؟ من عند شكون شريتها؟ فما مواطن تونسي، مش مواطن فقط، فما عدة شبان في تونس مهبطين نوامر تليفوناتهم واعلانات انهم تنجم تعطيهم لنا؟ نجم نعطيك ولا مرات نجم تدخلوا وحدكم، هذا مجهودكم انتم، لاني انا باش نكشف المصادر بتاعي باش نضرهم. واكتشفت، باهي نكمل لكم ساعة كيفاش بدات الحكايه. سامحني، معناها انت تو تتستر على واحد مخالف القانون. لا، مش نتستر، لا، باش نكتبها انا الحكايه، باش نكتبها. قانون 91 واضح. باش نكتبها انا الحكايه. يعمل حاجة avec une contrepartie. مش نحكيو معاك. ولا لا لا، باش نكتبها راهو، باش نكتب انا شريت كلوه، هذه باش نكتبها للراي العام. والله العظيم نقول اتصدقني. اكتبها وحدك. نوزرك. اكتبها وحدك، 5 سنين حبس. علاش؟ خاطر قانون 5 سنين حبس. قانون واضح في الموضوع. جاني واحد هذا ما حبيش نحكي معاه، توا ما عادش باش نحكي معاه. سامحني، انت تعرف تحكي. C'est très très dangereux. انا راني سرقت سرقه ونجم نكتب. وانا باش نعاون على الصورة. شوف شوف شوف، انا حبيت ننبه الدوله، شوف، انا حبيت ننبه الدولة انه فما ناس باقية تبيع في كلاويها. انا حبيت نخوض التجربه، اتصلت بهم، قابلت السيد، حكيت معاه، حكى لي علاش يحب يبيع، وضعيته الاجتماعيه، ما نعرف شنو، تك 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 تك. اما الاشكال انه السيد هذا ما وصلتوش التوعية انه راهو غير قانوني اللي يقوم به، انه راهو ما يلزمكش تعمل هكاك. عملت حاجة غير قانونيه. انا ما شريتهاش، راهو فعليا ما شريتهاش، انا اخذت من عنده الموافقة انه باش يبيع لي. فهمت شنو كيفاش صارت العملية؟ ما خديتش انت insuffisance rénale؟ لا لا، لاباس، روح الحمد لله. انت dialysée ولا شنو؟ لا لا لا. القانون عدد 91 22 ورجع لي. juste نحكي حاجه، لا لا، شوف، لا لا، juste، لا لا. شوف، juste القانون عدد 91 22. خليني نكتب القانون باش نرجع له. ما عندناش الحق ندخل الحبس. قانون 91 وكهو، عايش خويا، احنا عدد 91 22، اقراه وبعد نحكي. القانون نجم نعمل copie نمدهولك في يدك. كان تحب. تدخل على شخص ال site officiel de l'infirmerie اللي OFT. انا ما تعلقوش على الحكاية انه فما ناس باقية تبيع في الاعضاء تاعها. يا ودي ما فماش بيعان. يا ولدي، راك تقول في حاجة بخارق القانون، انا ما نجمش نحكي معاك، نحيه هذا غادي لان نمشي للحبس حبس.